هلاو، شلونكم؟ شخباركم؟ عساكم بخير. فيديو اليوم راح اسوي لكم جولة بسيطة بجامعتي، بما انه اليوم اخر يوم امتحانات ال final، فحبيت اسوي لكم فيديو تونسون بيه. اتمنى يعجبكم الفيديو. هنا رايحين نمتحن، طبعا بكامل سعادتنا لأنه آخر امتحان. هنا طلعنا من الامتحان وقررنا نسوي هيك فد لقاء ويا الطلاب بمناسبة انه آخر امتحان، نسألهم على إجاباتهم وشلونهم بالامتحانات. السلام. شلونك؟ الحمد لله. شو اسمك؟ أمنية. حبيبة أمنية، شلونك بالامتحانات أمنية؟ يعني نص ونص. زين أمنية، عندك أسهل مادة شنو؟ أصعب مادة شنو؟ أسهل مادة الحقوق، أصعب مادة الفسلجة. زين، أسهل مادة فسلجة. زين، أصعب مادة، آسفة. زين، تنجحين هذا الكورس لا؟ لا. لا، حطلع بالفسلجة. الكل يقول اطلع بالفسلجة، بالعكس أم الفسلجة قالت ننجحكم. لا، الأسئلة صعبة، ما تقدر تنجحنا لأن احنا ما نجاوب. تمام، شكرا يا حبيبي، موفقية إن شاء الله. السلام، أهلا فوق. شنو اسمك؟ أمير إسماعيل مسلم. قسم أشعة؟ أشعة وسنة. شلونك بالامتحانات؟ والله كلهم زين، كلهم زين. ليش كلهم مو زين؟ والله اكو دكاترة صعبين واكو سهلين. شنو اسهل مادة عندك وشنو اصعب مادة عندك؟ اسهل مادة فيزياء واصعب مادة فسلجه. زين، تنجح بهاي ال final لا لا؟ ان شاء الله، لان بال mid زين في ال final يشفع. ان شاء الله النجاح وموفقيه. الله يسلمك حور، رحمه الله عليك. السلام ورحمة الله وبركاته. شو اسمك؟ احمد باسم. يا قسم؟ اشعه. يا مرحلة؟ الاولى. شلونك بالامتحانات؟ الحمد لله. زين، اسهل مادة عندك، اصعب مادة عندك؟ اسهل مادة عندي البيولوجيا. واسهل مادة؟ الفسلجه. زين، تنجح بهذا ال final لا لا؟ بهذا الكورس لا لا؟ ان شاء الله، ان شاء الله بعون الله تعالى. ان شاء الله، موفقيه ان شاء الله. اشكرك. شكرا. شكرا. السلام. شنو اسمك؟ مؤمل. يا مرحلة مؤمل؟ مرحلة اولى اشعه. شكو الامتحانات مؤمل؟ والله كل اجابتي من يمي. زين، عندك اسهل مادة، اصعب مادة؟ اسهل مادة عند الفيزياء. واصعب مادة؟ ال bio. زين، تتوقع تنجح هذا الكورس لا لا؟ لا والله ارسب. ليش؟ مو زين الامتحانات. لا، الدكاترة قالوا نساعد احنا. ما ادري بعد، هي احنا وحظنا بعد. ان شاء الله موفقيه والنجاح الدائم يا رب. والله والديك، توفيق للجميع. شكرا. لا، بالخدمة. اشعه. تقنيات اشعه. شلونك بالامتحانات؟ والله نص ونص. اصعب مادة، اسهل مادة؟ والله اصعب مادة الفسلجه والكيمياء، اسهل مادة الانجليزي. زين، شلونك بالامتحانات؟ تنجح لو لا؟ لا والله ما انجح. ليش؟ ما انجح، مادة صعبة. زين، الدكاترة يقولون يستاهلون وياكم، فاكيد تنجحون. والله هي الدكتورة مراسله الممثل قالت لك واحد محصل 3، جماعتي كلهم مسويين نتاج، يعني ماني محصل 3، شلون ننجح؟ لا، ان شاء الله النجاح وموفقيه. تسلمين تسلمين، ان شاء الله للجميع. تسلم، مع السلامة. اهلا وسهلا بك. والله زينة، يعني الاسئلة زينة. شنو اصعب مادة عندك وشنو اسهل مادة عندك؟ يعني الفسلجه صعبة. واسهل مادة؟ ال bio. زين، تتوقع تنجح هاي الكورس لو لا؟ ان شاء الله. متاكد؟ ان شاء الله ننجح. موفقيه ان شاء الله. جميع. شكرا. العفو. عليكم السلام. شنو اسمك؟ علي حاتم. يا مرحلة علي؟ اولى. يا قسم؟ قسم اشعه وسونار. شلونك بالامتحانات؟ مو زين. ليش مو زين؟ ما اقرا. زين، عندك اسهل مادة، اصعب مادة؟ اسهل، هن كلهن صعبات، حتى الحقوق اللي امتحناها صعب. ليش؟ بالعكس سهلات. لا، ما انجح. ليش ما تنجح؟ ما انجح شنو؟ زين، كلكم مأيسين. مأيسين طبعا. شلونك؟ الحمد لله. شنو اسمك؟ محمد منتظر. حمود، شلونك بالامتحانات؟ والله الحمد لله، امتحانات سهلة كلش. زين، اسهل مادة عندك واصعب مادة عندك شنو هي؟ اسهل مادة الفسلجه واصعب مادة الحقوق. ايش عجب، شو بالعكس؟ هاي بعد. موفقيه ان شاء الله. شكرا. نختم بيك الحلقه، تعطينا رايك بالجامعه؟ الجامعة بعدين number 1 على العراق المستقبل. شنو عجبك بالجامعه؟ الكافتيريا. شكرا. هلا. وبس لهنا وصلنا لنهاية الفيديو. أتمنى الفيديو عجبكم، إذا عجبكم خلونا like واشتركوا بالقناة وفعلوا زر الإشعارات حتى يوصلكم إشعار كل فيديو جديد أنا أنزله. bye bye، أشوفكم فيديو جديد إن شاء الله.